أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنا نتكلم عن طرق التي تسبب أن طالب العلم يتفوق في تحصيله، لأن دائما يسأل طالب العلم: كيف أتفوق في تحصيلي لعلوم الدينية؟ هناك أمور لا بد أن يراعيها طالب العلم، ومن جملة تلك الأمور الإخلاص. لا يمكن أن يتوفق طالب العلم بالدراسة إلا بالإخلاص. أفضل العمل ما أريد به وجه الله، هذا كلام أمير المؤمنين روحي له الفداء. تريد تكون أعمالك أفضل الأعمال، لابد أن تتحرك وتعمل بإخلاص. أنا أريد أخدم الدين، بالنهاية كل هذه الدروس تنتهي إلى العمل. لما أدخل إلى مجتمع الديني وأريد أخاطب الناس، لابد أن يكون عملي، كلامي، جهدي كله بإخلاص. لا أرى كيف ينظر الناس، ليس لي مهم. المهم أن أكسب رضا الله سبحانه وتعالى. بالإخلاص يتفاضل مراتب المؤمنين. أكو مراتب للمؤمنين، درجات للمؤمنين، يتقدم البعض على البعض. المخلص هو متقدم بالنسبة إلى الآخرين، ولذا رسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم يقول: بالإخلاص يتفاضل مراتب المؤمنين. تصفية العمل أشد من العمل. شوف مولانا أمير المؤمنين شي يقول: تصفية العمل يعني الخلوص أصعب من العمل. صحيح صعب، الإنسان يسعى لإخلاص عمله، هذا صعب. ربما كثير منا، وأنا لا أتجاسر بمحضركم، أخاطب نفسي، كثير من الأمور نقوم بها لأن ينظر إلينا الناس أنه هذا كذا، هذا إنسان كذا، هكذا نفعل. العمل الخالص الذي لا تريد أن يحمدك عليه أحد إلا الله عز وجل. عملك لابد أن يكون لله، لا تنظر للناس. الناس أي شيء يقولون في حقك ليس لك مهم. المهم نظرة الله سبحانه وتعالى بالنسبة إلى أعمالك. يكون العمل خالصا لله. ربما الإنسان يتحمل مشاكل، متاعب، يتعب في الأمر، ولكن الله سبحانه وتعالى ينظر إلى عمله. إذا كان خالصا في عمله يأخذ بيده. ولذا الإمام الصادق روحي له الفداء يقول: العمل الخالص الذي لا تريد أن يحمدك عليه أحد إلا الله عز وجل. ربما الأمر صعب والإنسان في طريقه مشاكل. أول الإخلاص اليأس مما في أيدي الناس. أول مرحلة الإخلاص هي أن لا تنظر إلى أشياء المادية
التي الناس يحملونها أو عندهم. لا تنظر، كن مخلصا لله، انظر الله سبحانه وتعالى في عملك، لا تنظر شيء آخر قط. أخلص قلبك يكفيك القليل من العمل. ما يحتاج تقوم ليلا ونهارا بأعمال حتى تقول أنا أعمالي ما شاء الله، لا، لأن الأعمال الكثيرة ربما كثير منها هباء منثورا ليس فيه إخلاص. شوف رسول الأعظم شو يقول؟ يقول كون خالص بالنية واكتفي بعمل القليل، ولكن لله يكون العمل. وإلا ليلا ونهارا فعلت ولم يكن إخلاصا في عملك، هذا لا يفيد. العمل القليل مع الإخلاص، هذا نصيحة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. رضا الناس بعد رضا الله. إمام الجواد روحي له الفداء يريد يوضح لك لابد أن تكون مخلصا، والإخلاص يتحقق بالنظر إلى رضا الله. أي شيء يسبب رضا الله؟ هو الإخلاص. أخلصوا إذا عملتم، إذا علمتم شيء اعملوا به، وإذا عملتم كونوا في عملكم خالصين مخلصين، يعني لله تقدموا لأي شيء. أنت تعرف أن الله سبحانه وتعالى لا يقبل عملا فيه مثقال ذرة من رياء. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا إذا بديت بالعلم والمعرفة ودخلت إلى الحوزة العلمية، ولكن أريد أباهي بنفسي، أريد أظهر بنفسي، أريد الناس ينظرونني بعين الشخص الذي بدأ بالدرس ويريد كذا، وأنا أفتخر بهذا، وتكون مظاهر وجناتي فيه الغرور، فيه الرياء. العمل لم يكن خالصا، لم يتوفق طالب العلم هذا الذي عنده هذه الخصلة، هذه الصفة. لا، رسول الأعظم يقول: إن الله لا يقبل عملا فيه مثقال ذرة من رياء. من أخلص لله 40 صباحا ظهرت ينابيع الحكمة في قلبه على لسانه، وكيف إذا كان طول عمره أخلص فعله لله. انظر إلى كلام رسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، يقول: من أخلص لله 40 صباحا ظهرت ينابيع الحكمة من قلبه إلى لسانه. وكيف أنت يا طالب العلم أخلص عملك لله؟ الله سبحانه وتعالى يأخذ بيدك، يعطيك الطريق، يعطيك النورانية. أنت دائما تسعى للإخلاص، وعملك يكون خالصا لله. دائما لما يسألون منك: يا طالب العلم لماذا دخلت في هذه الحرفة؟ تقول: لله، عملي خالص لله، أفوض الأمر إليه، هو الذي يعطيني ما يريد. هذا هو الإخلاص. إن شاء الله نستمر بالنصائح، والحمد لله رب العالمين.